اهلا، عاملين ايه؟ النهارده هنلعب لعبه توكا كيتشن. فيلا بينا بقى نبتدي. انا هاكل البنت. هجيب بقى ده، هجيب ده، هجيب ده، دي هبله زي ده، وهجيب ايه ماشي، وهجيب فرخه. بعد كده اجيب فرخه، بعد كده اجيب فرخه ماشي، واجيب ممكن اعملها مع رز. يلا بينا بقى ايه، نخش على السكاكين. اول مره اشوف حد بيقطع الرز الصراحه. اطلع فين؟ في ايه؟ هو في ايه؟ يلا بقى. اظن في ناس كانوا بيشتكوا ان انا صوتي واطي، فقلت اعليه شويه. يلا بقى ايه، ما تقولوش ان صوتي عالي بزياده. اوكي، هندخلها بقى، نقطع. اوكي، ونجيب ده، نقطع ده كمان، ونقطع البصل. بتقطعوه بقشره؟ ايه القرف ده؟ ماشي، مش مشكله. ونقطع الجزر. مفيش حاجه في الطبق اهو. ماشي، كل ده بقى ايه، همسكه كده اديله تحميصه. كل ده بعد كده احط كده، اديله تحميصه. بعد كده احط البصل، اديهم ايه كده بقى ايه تحميصه. احط المفروم، اديهم شويه تحميصه. لازم كله ايه يتحمص. ماشي، احط بقى ايه شويه ملح، شويه فلفل. ماشي، عشان هي بتحب الشطه. وندخل بقى ايه، لا انت مش هتاكلي التفاصيل دي. ماشي، احطهم بقى ايه. ماشي، هجيب كده ايه بقى ايه، اجيب فرخة، احطها هنا، احط الفرخة هنا، واجيب كمان فرخة حتتين، واجيبها بقى ايه، جدك القرف. نحط كله بقى ايه يتسلق. كمان كده كده باظت اساسا، هعقلها في معدتي. كده بقى ايه تقليبه، واروح ماسك كل ده واحطه، واحط الزبدة. بس بقى القصد هنا الفراخ هي اللي تتسوى، احط كله معاها. اوكي، عملت انا بقى كده بقى ايه الاكل. اروح ماسكه مكرونه، واروح حطاها فلفل وشويه فاكهه. ونخليها كأنها يلا بينا بقى ايه، نمسك ده كده. طلع كويس خالص.
ماشي. بقى اختار شخصية تانية. اختار مثلا الوحش، ومش هأكله أكل، أنا هأكله عصير كوكتيل. هعمل له بقى ايه، اطلع له كل ده هيكون في العصير. بقى ايه احط هنا ابدله. واحط له بقى ايه، شوية كده كاتشب، وشوية مستردة، شوية صويا صوص، وشوية فاكهة، وشوية ليمون، وشوية ملح، وشوية فلفل. يلا بقى. يا طفيت في وشي، والله العظيم تستاهل ده انت. اقولك ايه، غتت. ايه ده الفاكهة دي؟ ايه الفاكهة دي؟ انا عارفة دي يا بنتي. نحط لك كل يا اخي ما تفتح جاتكوا القرف. ما جبتش احط بقى ايه كل ده في يتسلق كل ده. حتى شفتم عمركم شفتم سمك بيتسلق؟ هو ده الجديد بقى. شوية مصافيف عشان يكون مظبوط، وشوية كمون، وشوية فلفل، شوية شطة. مش هحط له كاتشب ومستردة. اوكي. يكون بقى ايه، يتقلب. عمركم شفتم لحمة مقلية؟ هو ده الجديد بقى. امسك دول بقى ايه واحطهم في الفرن. سريع يلا. واحد متقلاش، في واحد متقلاش. يلا اتقلى. حط بقى ايه كله في الفرن. بعد كده نحطهم في الفرن. يلا كل. عجبك الاكل؟ الثقافة دي. ناخد الولد ده، مش هيطف عليا اكيد يعني، مهما عملت له اي اكل. انا حاسه يعني انا عايزه افهم هو ليه اشكالهم غريبه. هعمل لك عصير خضروات. عمركم شفتوا عصير خضروات؟ وهو ده الجديد بقى. بقى ايه، اعمل له مشروم. ده ايه ده؟ كروم. بقى ايه الخضار كله ده هسلقه. اسلق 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 اسلق. نحركهم بقى شوية كده ليمون وزعتر، وشوية ملح وفلفل بقى معلش. يلا يلا نوديهم هنا بقى. احمصهم شوية. بتحط على ايه؟ انا هنا اكيد يعني مش هاكلهولك كده. عايز برضه الجزر ده يتحمص، وعايزة الطماطمية تتحمص.
وعايزة المشروم يتحمص، وعايزة الكرنباية تتحمص، وعايزة ده يتحمص. ده ايه حمصته وانا كده ايه كده حاجة. نمسكه بقى ايه، نحطه كله في الفرن عشان برضو ايه شوية ملح وشوية فلفل. يلا، حاسة ان انا عكيت له في بطنه، معرفش ليه. اقول لكم انا مش حاسة، ده اكيد. يلا بقى. حطلك بقى ايه المزيد وليمون، كاتشب، عسل أحمر، سيفود. طبعا كمان ايه، انت لسه بتقول ايه؟ هي السن من بدايتها ايه؟ ماشي بقى. انا هعمل له المرة دي مش ههبل. خد له كمان بصلاية، اخد له بس ايه ماشي ايه هنقطعها. طلع له البصل، طلع له البصلاية دي كمان. يلا نحطها بقى ايه عشان بقى ايه حاجة كده شايفين. بس بقى ايه ده متعملش، لازم بقى ايه اعمله كده عشان اديله. ويلا نحط الطماطم مع بعض. ماشي بقى ايه تاخد كده الطماطم، تاخد لها تحميصة، اروح حاطة اللحمة التانية، واروح حاطة شوية البصل، بقى ايه كل ده يتشوح كده مع بعض. هديله شوية بس زي خد الأكل المرة ايه حلو. اروح بس اجيب له في العصر شوية مية. يلا جبت له المية. انت بتشرب المية عصير؟ خد بقى ايه طيب وبكده هكون خلصت الفيديو. فبقى لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والشير والكومنت والسبسكرايب وجرس التنبيه والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد من كيمو هلال 3. باي.